البنات اللي يديروا تفارتين تاع بلاستيك، اليوم راح نجيب ال sujet عليكم parce que y'en a marre وبلغ السيل زبا. البارح قعدت مع واحد الطفلة، كنا نتعشاو، حتى قلت لي دير لي شوية الملح. قلت لها وليك الملح، ما تعرفيش ديري الملح؟ قالت لي لا لا، ما نقدرش parce que راني دايرة تفارتين. هيا بابا باي كاع، هيا بابا باي من الاخر. اسمع دوكا، ربي سبحانه خلقنا في احسن تقويم وانعمنا بنعمه اليدين باش نديروا بهم كلش في حياتنا اليوميه. بصح البنات لا لا، عندهم راي واحد اخر: ندير تفارتين قد هكذا باش ما نقدرش ندير الملح، ولا ما نقدرش نغلق القفالي، ولا ما نقدرش في الطواليت. او c'est grave. تسمى دوكا ربي سبحانه عطانا يدين باش ما نقدروش نديرو بهم ابسط الاشياء. الملح، الملح ما نقدروش نديرو بهم. تسمى انتيا مع واحد معوق ما عندوش يدين مسكين presque كيف كيف، هو ما يقدرش يدير الملح وانت ما تقدريش ديري الملح. تسمى c'est pareil يا جدك، c'est pareil. على بالك لو مازال كاينين معجزات، واش ندير؟ نلقى وحده دايرة تفارتين تاع بلاستيك، نديمونتي لها يديها هكذا، نمونتيهم لواحد ما عندوش يدين مسكين، au moins هو يستفاد، parce que هو مسكين ابتلاه ربي باعاقه في يديه، انتم ابتلاكم ربي باعاقه هنا. كنت رحت تسقسي الطفلة هذه اللي دير تفارتين، تسقسيها علاش درتيهم تفارتين هادو، يعني واش هي الفايدة تاعهم؟ واش جاوبك؟ ما عندهاش اجابه، تقول لك parce que شابين. وانا ما فهمتش كاع واش هي الحاجة الشابة كاع في العفسة هذه كاع. تلقى واحد الطفلة simple تنحي تفارتيها كيما هي كيما الناس، نقية، تبان البراءة على وجهها، حتى تخرج لك وحده هكذا دايرة تفارتين قد هكذايا، تعيط للشواطن يا لطيف، تعيط لدعاوى الشر، تبان كيما الشريرات هذوك تاع les Mickey، وتقول لك شابين. اه ماشي غير روح تخرا direct. والحاجة اللي رماركيتها في الاونة الاخيرة هذه، الطفلة اللي تسقسيها واش تخدمي، واش تقول لك؟ ongleuriste. تسقسي طبيبه واش ديري، تقول لك نخدم طبيبه بصح نزيد خدمة واحدة اخرى اللي هي ongleuriste. تروح الانستغرام تلقى واحدة مسميه روحها فيفي l'ongleuriste، تلقى واحدة اخرى تسمي روحها les ongles with مروه. toute façon انا متاكد من حاجة، هذا اللي اخترع تفرتين تاع بلاستيك باين عنده حسيفه مع هذا اللي اخترع ال coupe-ongles، باين بالك جارو ولا عدوه حاب يجيه contre، قال له هذا اخترع ال coupe-ongles باش نحاو تفرتين، انا نخترع ال contre، انا نغرس تفرتين ونجح، نجح معاكم انتم البنات، حشوها لكم. ان شاء الله برك ما تخرجش à la mode من القدام الرجال يديروا تفارتين هكذا. يا لطيف، كل شيء وارد، لا للمستحيل. انا نشوفوا الرجال تاع دوكا. l'essentiel انا في الاخير، المهم اني فرغت قلبي. بارطاجيو la vidéo هديه وما تنساوش ابونيو. والبنات normalement قريتو هدايا وبنات وسويس.